بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا ما شاء الله. أحسن أحسن. فتعالى ما شاء الله. أحسن. ما شاء الله. أحسن.
ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن. ومن يدع مع الله إلها آخر ومن يدع مع الله إلها بسم الله
شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن. وأنت حل الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن. جميل. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد ما شاء الله. وأنت حل ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لقد